بيان. دونك سابعا الفقره الاخيره بيان سيغ. دونك سابعا حدانيه نيوتن. دونك فورمي دو بينوم تو نيوتن. اوكي حدانيه نيوتن. بيان. دونك حدانيه نيوتن شنو كتقول لنا؟ دونك لكل ا و بي من ار لدينا واللي هو ان من ان اطوال و ان مثلا من ان مثلا بصفه عامه لدينا شنو كتب لكم بالاحمر ا زائد ب الكل اس ان كتساوي المجموع من اي كيساوي صفر الى ان ديال التأليفة لي بي اولا في هاد الحالة بي هو اي هو الكونتور لي اي من ان ديال ا اس اي في بي اس ان ناقص اي. متفقين؟ سوا كوم سا سوا ماشي مشكل. هاد البويسونس نقسمو نبدلو هنايا ولا هنا. دونك يعني اولا هي لا سوم اولا المجموع من اي يساوي صفر الى ان ديال كومبينيزون دو اي باغمي ان ديال ا اس ان ناقص اي في بي اس اي تو سامبلومون. لاحظوا معايا الا كانت هنا ناقص بي تو سامبلومون غتعتبر بان بي كامله هي ناقص بي وغدير زائد. متفقين؟ وغادي تعوضها هنا غتعطيك هي مثلا هنا اس اي هي ناقص واحد اس اي في بي اس اي، يعني غتزاد لك واحد ناقص واحد اس اي هنايا. يعني في حالة الا كانت عندك ا ناقص بي الكل اس اي تو سامبلومون. متفقين؟ نكتبها لكم ولا بلاش؟ نكتبها يعني باش تعقلوا عليها. نتوما عقلوا غير على هادي ديمونستراسيون اولا البرهان ديالها بالغيكيرونس. اوكي دونك مكاينلاش نديرو مكاينلاش نضيعو فيه الوقت. اوكي باسكو يعني غتعقلوا عليها راه ساهله بزاف. غتعقلوا على الكومبينيزون اي باغمي ان دو ا اس ان موان اي فوا بي اس اي ولا هادي بحال هنا واخا هاد البويسونس واخا تقلبهم يعني اي تجيبها هنا ان موان اي تجيبها هنا ماشي مشكل. اوكي دونك نديرو هادي مثلا. دونك فاش كنقول لك ا ناقص بي الكل اس ان كتساوي سوم اي كيساوي صفر الى ان ديال كومبينيزون دو اي باغمي ان ديال ا اس ان ناقص اي في ناقص واحد اس اي في بي اس اي. كما قلت لكم قبيله يعني ناقص بي اعتبرها هي بي في هذه الحاله. اوكي يعني غدير زائد ناقص بي يعني وهنا تو سامبلومون ناقص واحد حيت ناقص واحد في بي راه هي ناقص بي الكل اس اي. راه قلت لكم هي ناقص واحد في بي الكل اس اي. وبيان سور فاش كيكون عندنا القوى جداء ونفس القوه دونك يعني هي ناقص واحد اس اي في بي اس اي. متفقين؟ صحيح. دونك هذه بيان سور هي فورمول دو بينوم دو نيوتن. لا كانت عندك مثلا ا كتساوي واحد اولا بي كتساوي واحد راه واحد اس اي حاجه كتبقى واحد يعني ما كتبقاش. باغ اكزومبل الا درت لك ا زائد واحد الكل اس ان دونك كتبقى لك غير هذه ا اي. هنا بي اس اي بي في هذه الحاله غتكون مثلا هي واحد ما غتبقاش يعني يبقى لك غير هذا الشيء تو سامبلومون. متفقين؟ الا كانت عندك ا كتساوي واحد و بي كتساوي واحد راه غتعطيك اثنان اس ان كتساوي هنا واحد في واحد يعني غتعطيك لا سوم ديال الكومبينيزون. اوكي دونك حتى تو سامبلومون. نضرب شي مثال بسيط يعني مثلا باش كنقول مثلا ا زائد بي الكل اس 3 هي الصوم اي كتساوي صفر الى 3 ديال سي اي باغمي ان كومبينيزون دو اي باغمي ان دو كوا دو ا اس 3 ناقص اي في بي اس اي. نبسطوا الكتابه دونك تو سامبلومون نخليو بحال هكا ولا نديرو مثلا عدد اللي درت عدد فاسيل. دونك خليوه بحال هكا. دونك لاحظوا معايا مزيان هنا غنفرقوا غنبداو بالكونتور اي كتساوي صفر. كانت اي كتساوي صفر هي سي صفر ان في ا اس 3 ناقص صفر يعني ا اس 3 في بي اس صفر يعني واحد زائد سي اي غيولي كيساوي واحد يعني واحد ان ديال ا اس 3 ناقص واحد يعني اس 2 في بي اس واحد يعني بي زائد سي غتولي اي كتساوي 2 دونك يعني 2 دونك ان في هذه الحاله بيان سيغ هي 3 ما كتبتهاش هنا هي 3 دونك هنا غتكون عندك 3 هنا 3 هنا 3 هنا 3 هنا بيان سيغ غتولي عندك 2 ا اس 3 ناقص 2 يعني 1
بي أس 2 يعني 2. لاحظوا معايا كيف ما لاحظتوا معايا ان الاس بحال اللي قلت لك كنقصوا من الاس ديال ا وكنزيدوا الاس ديال بي وما كنتساوش الكومبينيزون. وفي الاخير سي ديال 3 باغمي 3 اولا سي 3 من 3 ديال ا اس صفر باسكو غتكون عندي اكس تساوي 3 يعني 3 ناقص 3 يعني صفر. ا اس صفر هي 1 في بي اس 3. بيان سيغ لاحظتوا معايا هادشي شحال غيساوي. دونك تو سامبلومون هادي راكم عارفينها. دونك فاش تحسبوا هادي ديال سي 0 باغمي 3 دونك نكتبهم لكم هنا سي اون جينيرال هادشي نكتبهم لكم هنايا الطرف الاحمر باش تعقلوا لي. دونك فاش كتكون عندي سي ديال 0 باغمي 3 راه كتساوي كذلك سي ديال ان باغمي ان راه كتساوي هنا اون جينيرال ان راه كتساوي 1 اون جينيرال هادي. اوكي ديال سي كومبينيزون دو 0 باغمي ان والكومبينيزون ديال ان باغمي ان راه غتلقاها 1 مباشره. لا ديمونستراسيون فاسيل. دونك لاحظوا معايا ان نبداو ب ان صفر. ان صفر يعني غتعطيك ان فاكتوريال ان ناقص صفر فاكتوريال يعني غتختزل وغتبقى لك صفر فاكتوريال 1 يعني غتبقى لك 1. هنا كذلك ان غتعوض هنا ان موان ان يعني صفر هنا غتبقى لك ان يعني غتختزل دونك غتبقى 1. بيان دونك عندنا كذلك بيان سيغ كومبينيزون ديال 1 باغمي ان كتساوي دائما ان مباشرة من هنا غتبان لكم. دونك ان فاكتوريال هنا غتكون عندي ان ناقص 1 يعني غتبقى لك فاكتوريال يعني هنا غتختزل ليا مع حيت ان فاكتوريال هي ان كتساوي ان في ان موان ان فاكتوريال. 1 فاكتوريال راه هي 1 دونك يعني غتختزل ليا هادي هذا يعني كيساوي هذا دونك غتختزل ليا مع هادي اللي تحت دونك غتبقى ليا ان. بيان سيغ مثلا دونك هنا بيان سيغ كتستعمل غير العلاقة مباشرة. متفقين؟ دونك بيان سيغ لاحظتوا معايا غتحسبوا هادي غتلقاوها هي 1 دونك نعوض مباشرة. دونك هاد سي 0 3 غتلقاوها هي 1. متفقين؟ دونك غتكتبها لكم بالازرق باش تبان لكم هي 1. وهادي اللي حسبتوها غتلقاوها هي 3. لاحظتوا معايا هنا غتكون 3 فاكتوريال مقسومة على 3 ناقص 1 فاكتوريال. هنا 1 فاكتوريال يعني غتعطيك هادي يعني هنا الا كانت هنا 1 الفوق دونك غتكون لنا بيان سيغ 3. هنا كذلك غتعطيك 3. لاحظتوا معايا 3 فاكتوريال مقسومة على 3 ناقص 1 اولا 3 ناقص 2 يعني هي 1 فاكتوريال وهنا غتكون عندك 2 فاكتوريال دونك غتبقى لك 3 كذلك. اوكي دونك كنديرو مباشرة حيت ساهل. اوكي بيان سيغ 3 يعني سي 3 كتساوي كذلك 1. دونك هادي بيان سيغ راه متطابقة من الدرجة الثالثة دونك نتوما كنتو عارفينها. دونك لا ديمونستراسيون ديالها هي هادي. بيان متفقين؟ صافي دونك هادشي بيان سيغ اللي كاين في التعداد. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا التعداد. لاحظتوا معايا يعني القيم اللي كنا كنلقاوها في التعداد كيكونوا كبار. اوكي يعني كبر من 1 اولا بيان سيغ اعداد اللي كيكونوا كبار بزاف. اوكي مي فاش غندوي دابا على الاحتمال يعني في الجزء الثاني كندوي على واحد القيم اللي كيكونوا محصورين ما بين 0 و 1. 0 و 1 بيان سيغ غتعرفوا على هادشي في من بعد. اوكي بيان دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا الجزء الاول اللي هو التعداد دي نومبرومون. اوكي